السلام عليكم. اللي غنتكلم معكم فيه، إذا كان تأثير وكان إنسان على وعي، كنتكلم هاد الموضوع موجه إلى الجمعيات والأحزاب. إذا كانوا أحزاب وكانوا جمعيات وكان الرجل المناسب في المكان المناسب والنقابات نقابات، واخا يجي ماشي غا نتنياهو ولا يجي كلينتون ولا يجي اوباما ولا يجي اللي جا ولا كينيدي كاع جا من القبر ويجي. تبع القانون، واخا يجي اوعر واحد اللي كان في العرب الحجاج، واخا يجي الحجاج براسو يقول لك اليوم ايام، اليوم ديال الحجاج، كانوا الرجال رجال. علاش نتكلم انا ك arbitre؟ arbitre كنشوف، ما كنشوف كمشكل ديال اللي غادي ديال المواجهة، ولا انا كنشوف كمشكل ديال الاتحاد ديال الشخص. لان اي بلاد تتلقى اللي عندهم اسمو الرجال اللي داروا الرجال ضحاو ماتوا فيهم، ضحاو فيهم. اي ملي كيكون الانسان عنده غير وطني، غير الوطني على الشعار ديالو، على الوطن ديالو، على نقولوا الرئيس ولا على الملك ديالو، كاش لي زاد تكون غير على الشعار ديالك، ما كاش لي زاد. شوف موسيطون باش وصلوا، لان عندهم غيره على الرئيس موت تعايروا الخيانه العظمى، تقدرش وما تقدرش، عندهم غيره، لقحوهم تكون غيره على الشعار، كما كانوا الاناشيد، كما كانوا هادو، كما بالحب كانوا كيشوفوا محمد الخامس في السماء. اي التاثير ديال الاحزاب، كانوا الاحزاب عندهم دور. mais علاش غنخاف انا اللي جات فرنسا ولا جا؟ الا كان ديك النخبه كتاكل ودار والجشع داخلهم هذا، راه خاي ما كتكونش الرجله، ما كيكونش كيكونوا على الشميت اللي شادين المقواد، الشميت اللي شادين المقواد. والحمد لله عندنا رجال، الحمد لله عندنا رجال، عندنا ناس محبين المملكة ديالهم، محبين الوطن ديالهم. تحياتي لهم، وهي باش وقف المملكة. والحمد لله المغربي راه ما ديرهاش به، المغربي ماشي هو كبعض البلدان، كجل البلدان. المغربي عنده طقوس خاصة وتربية خاصة، تربية اللي عانى فيها مع المستعمر، جميع المستعمرين دزهم. تنقول لك كلشي دز هنا. عنده تاريخ قوي، ولكن اللي حسن بالتحصين، اللي حسن التربية الملوك الكرام. ماشي تنقول التجميل، هادشي اللي كاين. والحمد لله على الاستقرار ديالنا هنا. انا كنتكلم على شي ديجيتانسي، شي وحدين كيبغيو يدخلوا من النوافذ، ولا كندوي كمؤثر، كسياسي، كنقابي، كحزبي، كندوي فيها التأثير بأن الرجل اللي كيمثل الدولة، الغيرة إلا ما كانش الغيرة، ولا المرأة، اسمح لي إلا كنسى هذا الموضوع ديالها، المرأة وما أدراك ما المرأة، تاهي كفى المؤمنين شر القتال. هاد كاينين دوك طر ما كيفهموش، وحسن ما يفهموش نيت، يعيشوا في كما عايشين نيت هما، وعايشين السلالة ديالهم، وعايشين في النسل.